يا صباح الورد والفل والياسمين على اجمل متابعين في الدنيا. وحشتوني كتير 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 طبعا. مش عايزه اقول لكم بقى انا يعني احنا فين دلوقتي. احنا دلوقتي في المنصوره مع اختي بتعمل منظار. قلت لازم نحييكم برضه من قلب المنصوره. وبما اننا بيتنا في المنصوره فانا جعانه. تعملي ايه بقى؟ تعملي ايه يا ام عمر؟ نزلت جبت العيش الحلو ده، العيش ابو رده. انا بحب العيش ده جدا، فبصراحه انا كنت نازله اجيب سندوتشات. لما شفت العيش ده قلت لا نقلبها بقى عيش وحاجات. بصوا جمال العيش ابو رده ده، بصوا الجمال. بيقولوا عليه عندنا عيش مفقع، بس انا بحبه جدا بصراحه. جبت شويه زيتون وجبت جبنه وجبت حبه شيبسي. اهم حاجه الميه السقعانه. وطبعا نخش بقى على التقيل بتاعنا اللي بيسد معانا اليوم كله كده، بيجيب من الاخر. الطعميه الكبيره ام سمسم جميله وسخنه، لسه خارجه من الزيت دلوقتي. والفود ده انا متوضب اللي حاطط فيه 3 كيلو سمنه باين ولا 3 كيلو زيت. ده ملوش علاقه بالدايت خالص. احنا ما بنجيش المنصوره هنا الا يعني في الظروف، لما يكون حد تعبان، لما يكون هيحصل حاجه كشف دكتور كاني ماني اي حاجه من دي بنيجي هنا. المره اللي فاتت لما كنا في المنصوره كنت جايبه اكل من عند بريميوم، بس طبعا احنا لسه بدري، لسه ما فتحش. اكلوا بقى على ورقه. بصوا بقى العيش ده، العيش ده صحي جدا اللي هو بالرده ده. بصوا الفول، مش عارفه هو الراجل كان نايم وبيحط الزيت وطحينه لا جميل. احنا الشعب بتاع طبق الفول وطبق الطعميه يسدوا معاك طول اليوم، تفضل طول اليوم شبعان. ان شاء الله لما نرجع كده انا وابو عمر نشوف وصلنا لفين في الشقه، عشان باذن الله هنبدا بقى الاسبوع ده ان شاء الله هنبدا نفرش. يعني يعتبر خلصنا، هنبدا في الفرش. تابعونا عشان يوصلوا كل جديد، وما تنسوناش في اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قلب المنصوره. سلام. Thank you.